اهلا وسهلا بيكم يا زملكاويه، عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير، صحه وسلامه يا رب العالمين. قبل مباراه قمه الزمالك والنادي الاهلي، المباراه اللي كله مستنيه، كل عشاق نادي الزمالك والنادي الاهلي مستنين المباراه دي. بس قبل ما ابدا المباراه دي في حاجه كويسه كده، وهي مسابقه عاملينها، او يتوقع مباراه النادي الاهلي والزمالك. ليه عندنا تيشيرت للفريق بتاعه؟ يعني اذا كنت زملكاوي توقعت نتيجة هتاخد تيشيرت نادي الزمالك، واذا كنت اهلاوي توقعت النتيجة صح هتاخد تيشيرت النادي الاهلي. تنزل تعمل لي كومنت في النتيجة بتاعة المباراة ورقم تليفونك عشان اتواصل معاك ان شاء الله بعد المباراة اذا كسبت معانا. يلا بينا كده نبدأ مباراة نادي الزمالك والنادي الاهلي، المباراة اللي نادي الزمالك داخلها وجمهوره مش عاطيله الثقة خالص. شايفين كده الثقة، ودايما لو ما بتكونش الثقة مع نادي الزمالك دايما بتكون الكفة كبيرة مع نادي الزمالك، وبيحصل العكس يفوز بالمباراة. واحد يقول لي يفوز ازاي وكده، بس انت شايف ان كله عمال يقول الزمالك وحش والزمالك هيخسر والزمالك دايما كده. لو رجعت سيفيهات كتيرة هتلاقي ان الزمالك طول ما الجمهور جه عليه بتلاقي الدنيا بتاعته بتكون في الافضل وفي الاحسن. كلنا شفنا مباراة السوبر الافريقي اللي كله قال ان النادي الاهلي هياخدها، وعملوا هيصة وكانوا بيتريقوا على نادي الزمالك. نادي الزمالك فاجئهم وخد منهم بطولة السوبر الافريقي. يلا بينا كده نشوف تشكيلة نادي الزمالك والقناة الناقلة وكل ما يدور حول هذه المباراة في فيديو النهاردة. يختتم الفريق الأول لكرة القدم بنادي الزمالك تدريبات اليوم الجمعة بمعسكر في الإسماعيلية استعدادا لمواجهة الأهلي في المباراة المقرر لها 7 مساء يوم السبت ضمن منافسات الجولة الخامسة عشر من عمر مسابقة الدوري الممتاز. ويدفع البرتغالي جوميز بيسيريو المدير الفني لنادي الزمالك بالقوة الضاربة للفريق الأبيض في مباراة القمة من أجل الفوز وحصد الثلاث نقاط وتجديد أماله في المنافسة على لقب الدوري الممتاز. ويستقر بيسيريو على تشكيلة الزمالك أمام النادي الأهلي، حيث من المتوقع أن يخوض المباراة بتشكيلة مكونة كلا من في حراسة المرمى محمد عواد، في خط الدفاع حسام عبد المجيد محمود الونش وعمر جابر محمود بن تايك، خط الوسط شحاتة ودونجا وعبد الله السعيد، خط الهجوم اللي محتاج دافع كبير جدا، لأن الفترة اللي فاتت دي شايفين هجوم جدا على شلبي وزيزو، وإنهم طبعا الثقة نزلت قوي مش زي الأول، لأن زيزو ده كان في أقل مباراة يا إما يعمل أسيست يا إما يجيب جون أو اتنين. برضه شلبي كان بيلعب بتميز بس معرفش إيه اللي نزل مستواهم كده. وفي خط الهجوم طبعا زيزو وشلبي والجزيري. ويفتقد الجهاز الفني لنادي الزمالك خدمات أكثر من لاعب أساسي في صفوف الفريق، وعلى رأسهم أحمد فتوح محمود جهاد بسبب الإصابة، بينما تم استبعاد محمود شيكابالا بسبب عدم جاهزيته بشكل كامل، وناصر ماهر لتنفيذ عقوبة الإيقاف. طبعا كلنا عارفين ناصر ماهر ده توقف 3 مطوشة، كل ده ليه معرفش جدا، بسبب عمل حركة بس كده او مع اللعيب طبعا اتوقف 3 مطوشة. لكن في ناس كتير بتعمل وبتعدي، كلنا عارفين ليه توقف 3 مطوشة عشان يعدوا بيهم ماتش النادي الاهلي. كل اللي احنا بقى محتاجينه ان المباراة دي تعدي ازاي، ان الجمهور يساند اللعيبة وما يجيش على اللعيبة، بحيث ان انت لما بتدي الدافع للعيبة اللعيبة بتنزل واثقة في نفسها شوية، بتبدأ تلعب في المباراة. اللعيبة لو نزلت مهزوزة مش هتأدي. نادي الزمالك وراه جمهور صخر، جمهور ما بيزعلش وما بيبكيش على حد. جمهور نادي الزمالك جمهور قوي، وهو دايما بيكون الدافع لنادي الزمالك. عايزين ندي الدافع للعيبة كلها، إذا كان دفاع خط نص هجوم كله قبل المباراة دي خلاص، خصوصا ساعات بتفصلنا عن المباراة دي ونكون داخل استاد وبنلعب مع قدام النادي الأهلي. النادي الأهلي اللي عامل صفقات كويسة جدا ومستحلف بقى في المباراة دي. احنا عايزين نكون رد فعل في الملعب، نكون رد فعل قوي جدا كمان. لازم نادي الزمالك يلعب بشكل كويس، بحيث ان انت ما تبينش النادي الاهلي انت عملت صفقات اهو وصرفت فلوس اهو، وانا النادي زي ما انا الزمالك زي ما انا كده كده ضامن ان انا منافس قوي ليك، وهفضل طول عمري منافس قوي ليك. مهما وقفت لي ناصر ماهر عن اللعب، مهما بدأت تعجز فيا بحاجات مش كويسة، انا هفضل زي ما انا. وطبعا احنا عارفين ان القناة الناقلة لمباراة نادي الزمالك والنادي الاهلي المباراة القمة المصرية طبعا هتكون على قناة اون تايم سبورت، وده هتكون طبعا
ان شاء الله الساعة 7 مساء اليوم السبت. طبعا هتكون مباراة كويسة جدا ان شاء الله تعجب جمهور نادي الزمالك، على الاقل خالص ما نطلعش خسرانين من المباراة دي، خصوصا لان المباراة دي تهمنا احنا اكتر من النادي الاهلي. واحد يقول لي هقول لك تهمنا احنا ليه، لان طبعا احنا عارفين ان افريقيا بياخدوا منها اول وتاني من الدور الاول، والدور الاول ده اللي هو هينتهي خلاص، مطوشة قليلة قوي، 4 5 مطوشة اللي باقيين، وبعد كده الدوري هينتهي. فطبعا هياخدوا منه الدور الاول، الدور الاول ده هياخدوا اول وتاني افريقيا، دوري ابطال افريقيا. دوري ابطال افريقيا اللي غايب عن الزمالك اديله فتره. طبعا احنا بنتمنى ان نادي الزمالك يكسب مباراة النادي الاهلي دي، بحيث ان هو يبدأ يدي دافع للعيبة ودافع للجمهور، يدي الثقة شوية لنادي الزمالك ولاعيبة نادي الزمالك ان الزمالك ما بيقفش على حد. نادي الزمالك مهما عملت صفقات ومهما عليت هيفضل الزمالك، وهيفضل مرعب ليك، وهيفضل منافس قوي ليك. طبعا نخش على المهم اللي هو الروح ان شاء الله، افريقيا، افريقيا اللي غايبة عننا بقى لها فترة. ويا رب دايما يا جمهور نادي الزمالك تكونوا في فرحة وسعادة. بس ما تنساش بقى لو سمعت الفيديو لحد هنا انك تعمل لي لايك وتعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس حتى يصلك كل جديد ان شاء الله اول باول، خصوصا ان انا نفسي اوصل 500 مشترك قبل شهر رمضان الكريم علينا وعليكم. كل سنة وانتم طيبين. ولحد هنا وكون وصلت نهاية الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.